مسؤوليه. يعني من هنا يعني انطلقت. تسمحوا لي غنجلس انا جايبتي بروبليم ديال الظهر، تسمحوا لي الله يجازيكم بخير. يعني كنبغي دائما ندير الكونفيرونس ديالي يكون واقفه، ولكن تسمحوا لي هذا النهار الله يجازيكم بخير. شكرا. Donc on peut faire la définition d'un enfant. Un enfant est un jeune être humain, quel que soit le sexe dialogue, garçon ou bien fille, en cours de développement et dépendant de ses parents ou d'autres adultes. L'Organisation mondiale de la santé définit l'enfant comme l'enfance comme la période de la vie humaine allant de la naissance à 18 ans. يعني الطفل شكون هو؟ الطفل هو منتوج او الانتاج ديال الابوين تحت مسؤوليه ديالهم، واللي كيكون من الولاده الى غايه 18 سنه. l'étape de vie d'un enfant. يعني في الحياه ديالنا حنا بصفه عامه كيكون عندنا مراحل اللي هي المرحله اننا في الاول ملي كنكونوا في البطون او في لي فونتر، لوسكون اي دون لي فونتر اللي هذا غادي نكون مضطر ندوي بالعربيه والفرنسيه. دونك المرحله اللي كنكونوا في المرحله الجنينيه يعني لوسكون اي دون لو فونتر. المرحله الثانيه هي المرحله اللي كنكونوا رضع. المرحله الثالثه مرحله الطفوله. مرحله لاج ادولت يعني لا بوبرتي. مرحله الكهوله ومرحله الشيخوخه. يعني الاصدقاء لابد وضروري الصحبه تكون تلعب دور كبير في تنميه شخصيه الطفل، لان حتى واحد ما كيبغي يبقى بوحدو. وهنا كنبداو في هذه المرحله تنلاحظوا هذاك الطفل المنعزل، وهنا تيبانوا سمات شخصيه الطفل الانطوائي. واخا كنقدروا نعرفوا الانطوائيه قبل، يعني دابا الحمد لله العلم تطور ولينا كنعرفوا لوتيزم او التوحد، ولينا تنعرفوا ابارتيغ من 3 موا، 3 شهور نقدروا نعرفوا الطفل واش عنده توحد ولا لا. نعطيكم باختصار بعض العلامات ديال الطفل اللي كيكون عنده التوحد في سن مبكر. ما كتكونش عنده داك الابتسامه، داك ضحكه الملائكه اللي كنقولوا، ما كيكونش داك لو بتي سورير. كتكون لا ريجيديتي، ستاجير ملي تنبغي نوقف بنتي اولا ولدي تيكون ناعس هكا، كنبغي نوقفو تشكلو يداتو هكا، تيخصو يتقسم يعني بحال غادي ينوض ها هو ها. الوغ لونفون اللي كيكون عنده لوتيزم كله تينوض، كيكون عنده لا ريجيديتي يعني بحال الخشبه. وتا ملي تيبغي يطيح، الوليدات اللي عاديين ملي كيبغيو يهبطوا في لاج مبكر، ملي تيبغيو يهبطوا تيسبقوا رجيلاتهم وتيهبطوا. لونفون اوتيست ا سيت اج لا تيطيح كامل، لان ما عندوش لا فليكسيبيليتي في الذات ديالو. علاش حنا تلقاو الوليدات ديالهم دائما دايرين ها ابارتيغ 12 شهر كنقدروا نعرفوا لوتيزم، باش انني نوقف يكون وليد حدايا ولبس اون جوب وندور حداه غادي يشد اون كريز، ولا انني نستف حداه داك خايون ونجي نبعثرهم بواحد الطريقه اللي هذا غادي يدير اون كريز. دونك لوتيزم الحمد لله يقدر يدياغنوستيكا ابتداء من 3 اشهر. يعني اللي كيشوف يعني شي علامات في وليداته ولا عنده شك ولا دي زونتيسيدون عائليين يمشي كونسلتي اطباء نفسانيين ولا اطباء الطب النفسي للطفل، لي بيدوسيكياتر. ما تمشيش عند كوتش، ما تمشيش عند بسيكولوج، ما تمشيش عند طب اطفال. الطفل قد يقول، ولكن اللي عندك شك من الاحسن تمشيو عند لي بيدوسيكياتر. المرحله ما بين 6 و 12 سنه وليداتنا كيوليو كيعرفوا، كيوليو كيفهموا، كيقول لك انا كبرت، انا بغيت نختار حوايجي بوحدي. هذا الجيل هذا كلهم كيبغيو يختاروا حوايجهم بوحدهم. انا بغيت بيتي بوحدي. علاش؟ لان هنا كيبدا كيعرف شخصيته، لان قبل من السن ديال 6 سنوات تعرف على الجسم. ابتداء من 6 سنوات غادي يكتشف الجسم والعقل والنفسيه ديالو. في هذا السن هذا غادي نحصدو واش غادي ندير طفل او لا ابخي ادوليسون مراهق اللي غادي يكون عنده شخصيه قويه، غتكون عنده ثقه في النفس، غيكون عنده حب الذات، ولا غادي نحصد واحد
المراهق اللي ما عندوش ثقه في نفسه، لان ربيته بقله الاهتمام، ربيته بزقاقلس، ربيته بالغوات، ربيته بانني نعطيه اوامر بلا ما نشرح ليه. اذا في هذا السن غادي نقدر نحصد، غادي نبدا نشوف داكشي اللي ربيت في السنوات المبكره. في هذا السن ما بين 6 سنين 12 سنه كنولي نعطي لوليداتي لي بروبوزيسيون، لان شو ولينا تنشوفوا. نعطيكم دابا واحد المثال. ولينا كنشوفوا شكون معنا هنايا عندها فيسبوك؟ كلشي. اوليو باش نلتجئوا للناس بيداغوجيين او نلتجئوا للطفل بحد ذاته، طفل ولدي عنده 6 سنين، ما بين 6 سنين و 12 عام، نقدر نسولو. كندخلوا لي جروب، وانا راه من المحمديه وداخله لدي جروب المحمديه، وتيضرني راسي تنخرج بحالي، لان تنشوف شي حوايج ما تعجبونيش. تندخل لا اسماء، تتلقى اون مامون كاتبه إنا رياضه تختاروا لي لولدي، تنشوفوها. إنا هوايه ندير لولدي، ولدي عنده 7 سنين، إنا هوايه ندير ليه. واش هذيك السيده ولا داك السيد ساكن معاك؟ هذاك السيده ولا هذيك السيد ربى معاك، عارف الكاركتير ديال ولدك، عارف امكانياتك. راه ما كاينش اللي كيعرف وليداتكم قد نفسهم اولا، وما كاينش اللي كيعرفوا قدكم ثانيا. اذا لا داعي من يكون عندي ولدي ما بين 6 سنين 12 عام نمشي نسول جارتي ولا ندخل لي ريزو سوسيو نسول إنا سبور، كاين سبور شوازير بور مون انفون، كاين ايكول كاين ايكول، كيسكو فو بونسي دو ليكول تيل تيل. تقد تكون هذيك ليكول تيل تيل زوينه، ولكن ولدي ما غيرتاحش فيها. اذا انا من الاحسن عوض ما نمشي نسول نحط ولدي في الاختيار. بغيت نبدل ولدي مؤسسه، غادي نديه يشوف 2 أو 3 المؤسسات، نديه لهاد المؤسسه ونديه لهاد المؤسسه ونديه لهاد المؤسسه، ونقول له اختار اين مؤسسه بغيتي. هنا كنمي عنده روح المسؤوليه، تيشوف راسو ولا مسؤول. مي بارون تياخذوا رايي، تنشوف لو كاركتير ديالو بور لو سبور. تنقول له ولدي انا مشيت بحثت عند اخصائيين، والله يخلف على الحاج جوجل، كلشي كيشرحوا لينا. كندخل كنقول ولدي ان سبور بور ان انفون تيميد، غادي يخرج لك توت لي ليست دو سبور. غادي نمشي عند ولدي عاود ما نسول في لي ريزو سوسيو او نسول الجيران. ولدي ها انت عندك الاختيار ما بين هذا الرياضه، عندك اختيار ما بين هذا الرياضه وهذا الرياضه وهذا الرياضه، اين رياضه تختار؟ هو داك الساعات غادي يختار الرياضه اللي غادي تكون مناسبه ليه، اللي غيشوف راسو فيها. لا ما بغيتش ماما هذا الرياضه، بغيت الكره مثلا، الكره ما مناسباش لشخصيته. هكا غادي نقول له ولدي راه الرياضه ما مناسبه ليكش، من الاحسن تختار